سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير وعلى خير. واش راكم البنات؟ توحشتكم، على بالي توحشتوني كيما توحشتكم ولا اكثر. شكرا على الرسائل، شكرا على الاسئله، شكرا على اللي كامل اللي سقساو عليا، على اللي توحشنا صوتك وراكي وين هذه الغيبه. وفعلا كانت غيبة طويلة وانقطاع طويل دخلنا فيه في تحديات، وكل تجربة وكل تحدي قلت لكم راح نتعلموا منه ونتعلم منه أنا ونبارطاجي خبرتي في كل شيء. يعني قدمت الخبرات والتجارب اللي مريت عليها على شكل دورات واستفدتوا منها، واعتبرتها قناة هادفة وما قدرتوش تستغناو على الصوت هذا. كامل الناس اللي متبعتني من الله والإخلاص والمشتركين الجدد نرحب بهم كامل، مرحبا بكم. يعني ما عندي مدة ما حطيتش فيديو لأنه لقيت باللي الفيديو مجهد في اليوتيوب. باش تحطي فيديو وتصوري وصفة ولا تصوري دورة شيء مجهد جدا جدا جدا، يعني مجهد، وما تلقيش تفاعل وما تلقيش المقابل وما تلقيش التشجيع والتحفيز. راح شوية تجيك الحالة ثقيلة بصح، لكن رغم ذلك كنت تقريبا كل أسبوع نحط فيديوين ولا 3 فيديوهات، ساعات كل 15 يوم نحط 3 فيديوهات. المهم كنت مواظبة ومستمرة. فقط هذا الانقطاع لبعض التحديات، ولأنه اليوتيوب أخي تعرفوه في الجزائر ما عندوش حتى صدى، ما حتى عندك 100 ألف مشترك، يعني راح يكون مقابل ضئيل جدا، لأنه تعرفوا الدينار الجزائري هابط بزاف. ما انا كل يعرفوني اسكو راكي عندك مقابل في اليوتيوب يا ناس. راهي الناس قناتهم مليونيه وراهم يعني مش مدخول كثير. وانا اصلا في البدايه ما حطيتش اليوتيوب هذا باش ندخل منه مدخول، وانما عندي رساله نقدمها، عندي هدف اني نحاول نلهم الناس، نحاول نحفزهم، نحاول ننشر الطاقه الايجابيه، نحاول نخليو الناس دائما في سعاده، دائما نذكرهم بلي الحياة هذه استنجو، بلي ما تعطيهاش كامل وقتك، استثمري، انجحي، حاولي تكوني في طاقة إيجابية يومية. نعطيكم روتينات يومية كيف يكوني يومك، كيفاش يكون أصلا بداية يومك. راح يكون من اللحظات الأخيرة اللي رقدتي عليها، رقدتي مقلقة تنوضي مقلقة. وقلناها شحال مرة في الفيديوهات، دائما تكون بداية يومك مشرقة كما كل الظواهر الطبيعية، الشمس، العصافير، السماء الصافية، خاصة في هذه الأيام بدأ الجليد والبرد هذا كي يتلاشى شوية وتظهر الشمس كثير. يعني كل ما كانت كاينة الشمس كل ما كانت تلقين الناس مشرقة، الجو يأثر على الناس. فحاولوا تكونوا في كل الحالات، مش الظروف اللي تسيرك وإنما أنت أقوى من الظروف، لأنه ربي سبحانه كرمك وجعل الملائكة تسجد لك. فالإنسان يعني خلقه في أحسن تقويم، سواء في العقل سواء في الوعي سواء في كل شيء. كيلكو سواء مهما كانت الظروف راح تكوني قوية بإذن الله. وهذا هو هدف القناة، أننا تكون خاصة الفئة المستهدفة اللي هي أمهات اللي راهي مستنزفة ومضغوطة، تكون في أعلى طاقتها باش تقدر تمد، باش تقدر تربي، باش تقدر تحمل المسؤولية على عاتقها اللي راهي كبيرة ومقدسة. يعني ربة بيت مش شيء سهل، حتى ولو الزوج وحده راح تكون مسؤوليتك ومسؤوليتك زوجك ومسؤولية بيتك، بغض النظر الأولاد وعددهم والعائلة كل ما كبرت حتزيد المسؤولية. فربي يكون في العون. هذا الشيء اللي خلاني نمد في اليوتيوب الأشياء هذه عن تجربة، من واقع تجربة، ماشي قريت كلمة في كتاب جيت مبارطاجيها، وإنما الصادق يمد بصدق ويمد تجربة حقيقية، وراح تحسوا به هذا الشيء وحسيتوا به نظن. فحبيباتي حبيت ندير لكم برك هذا التسجيل كبداية، نرحب بكم ونقول لكم على باللي هاني طولت ونعتذر منكم. كما قالت لي واحدة، انت وليتي شخصية بوبيلير فلازم تشرحي للناس صح، يعني في حقكم تعرفوا اني علاش غبت. نعتذر بزاف على المدة هذه وراح نرجع بإذن الله. ما نقولكمش بقوة، ما نوعدكمش، لأنه أصبح ثقيل شوية اليوتيوب عليا، ياخذ وقت كبير جدا. كما كنت نحط يعني بشكل مواظب وبشكل مستمر كانوا يقولوا لي الناس مين جاك الوقت
هذا مع عدد الاولاد مع البيت مع العمل مع بزاف حوايج، حتى راكي يعني متفرغه لليوتيوب تاع واحد فرغان عنده غير هذه الخدمه بصح، لكن احنا نحطوا هذا الشيء باش نحفزوا بعضنا رغم الظروف ورغم كل شيء عندك كاين الوقت، لانه معظم الناجحين ومعظم العظماء عندهم 24 ساعه كيما هو كيما احنا كيما هما، ما عندوش وقت زياده علينا باش ننجح، عنده نفس الوقت تاعنا. كنا عندنا 24 ساعه ونعرفوا نستغلوها وننظموا انفسنا ونكونوا باذن الله سيدات ناجحات وذوات شخصيات قويه باذن الله. تقدري تتمدي لنفسك وتشبعيها حب وتشبعيها اشياء جميله، راح تشاركي هذا الشيء مع الناس وراح تحسوا الناس. كل ما كنت ايجابيه الطاقه هذه تعدي وراح تكون الناس ايجابيه، وان شاء الله يخلينا ربي يعني تبثي بصيص امل في واحد، ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا. شيء ثمين جدا وشيء رسالة عظيمة أنك تبثي أمل في الناس وأنك تحيي نفس وأنك تساعديها على أنها تعيش حياة طيبة. كل واحد يأثر على واحد فقط راح تنهض الأمة بإذن الله، وهذا هو هدفنا وهدف القناة. ترقبوا الفيديو الجاي البنات، هنا بدينا نصوروا فيديوهات. اليوم هذه فيديو برك نشرحوا طريقة الغياب، والناس اللي سألوا علينا نسألوا عليهم ونحبهم كما يحبوني، توحشتهم كما توحشوني أو أكثر. يعني اليوتيوب ما نقدرش نستغنى عليه، حتى لو انقطعت فتره خلاص ولات عندي مجموعه متبعتني وتحب تسمع مني، مانيش راح ننقطع عليهم. نحاول قدر الامكان اني نحط فيديوهات يستفادوا منها. والفيديو الجاي ولفتوا فيديو تاعنا اليوتيوب تاعنا وقناتي فيها دورات وفيديوهات تحفيزيه وفيها وصفات باذن الله. هذا فيديو تحفيزي وشرح للناس على وقت الغياب واعتذار، اعتبروه اعتذار مني لكم حبيبات قلبي. والناس اللي جات جديده نرحب بكم كامل، زادت مجموعه كبيره رغم اني مانيش نحط فيديوهات. القناه راهي في ارتفاع الحمد لله. هذا ان دل على شيء انما يدل انها قناه احبتها الناس وراهي تستفاد منها الحمد لله يا ربي. خليكم داعمين، خليكم يعني نشوف هذا الشيء في تعليقاتكم في البارطاج في العدد تاع المشتركين. نعرف بلي القناه يعني تستاهل تنجح وتستاهل نتعب على جالها ونخصص لها وقت من اجل عيونكم حبيبات قلبي. انتظروا الفيديو الجاي اللي هو عباره عن وصفه عيد ميلاد، مناسبه هكذا اخي. دائما نحب نقول لكم الفرحه كبروها في حياتكم، يعني ركزوا عليها وكبروها احسن من انك تركزي على الحزن اللي راهو عند الناس كامل والاكتئاب والتوتر تركزي عليه راح يكثر. كل ما تركز عليه، كنت نقولها لكم دائما حطوها قاعده في اذانكم، كل ما تركز عليه يزيد. تركزي على الحزن وعلى المشاكل وعلى التوتر يزيد، تركزي على الفرحه تزيد في حياتك، وفرحه تجي فرحه. يعني وان شكرتم لازيدنكم، كل ما شكرتي ربي سبحانه وفرحتي هذا عباره عن شكر. والشكر عمل، شيء عملي يعني مش كلام برك. قلنا في عدة فيديوهات أيضا واعملوا آل داود شكرا، يعني الشكر عمل. افرحي أنت، تعبري لله وللكون وللطبيعة وكل شيء والمحيطك والناس اللي تعرفيها على أنك شاكرة ربي سبحانه. فرحتك تعبر على أنك شاكرة ربي سبحانه، فكل فرحة تزيد تجي فرحة أخرى. حطيتكم الفيديو هذا الجاي وصفة تاع انتاختي يعني مميزة جدا، نحب نجيكم دايما بجديد. وصفة البراونيز حطيتها كمكعبات وستفتها فوق بعضهم على شكل نوع من ليتارت، تقدم في أعياد ميلاد، في فرحات، في مناسبات صغيرة عائلية، في تجمعات. وانا ولفتكم دائما نديروا هذاك الجو الشتوي الدافئ تلمي فيه العائلة وتحطي فيها حاجة بغض النظر انه انيفرسير ولا وشنو هو. المهم شيء حرام ولا مش حرام، المهم النية، إنما الأعمال بالنيات. يعني نيتك أنك تفرحي أهل بيتك ولا تفرحي مجموعة من الأفراد، فلكل امرئ ما نوى. نيتك أنك تفرحي، مش نيتك تحتفلي ولا نيتك ديري أشياء يعني خارجة عن ديننا وأخلاقنا وخلاص. حاجات تفرح وتبث السعادة في البيت. قلت لكم دايما ركزوا عليها وكبروها في حياتكم. فانتظروني في الفيديو القادم، ومعذرة وكل الاعتذار، معذرة كبيرة جدا لكم على هذه المدة على الانقطاع. ودايما في آخر فيديو سلام ونور وحب على قلوبكم. سلام.